القصة الأولى هي المايك، شاب بائس وفاشل والظروف مش مساعداه، وبيحاول يساعد في أي حاجة وبيفشل، وفشل في كل الوظائف اللي اشتغلها. حتى لما صلح إشارة الوصول للمصحة النفسية المهجورة الناس برضه مصممة تمشي في الطريق الغلط. وفقد مايك الأمل، وصديقته الوحيدة اسمها ويندي بتقوله إن المشكلة هي في شخصيته الضعيفة ولازم يقويها، وكل الناس بتفشل عادي وبعد محاولات بتنجح، وهي الوحيدة اللي بتشجعه. ولكن تشجيعها مش كافي ليه، لدرجة انه لما اشتغل في العقارات باع لزوجين بيت ملعون على اساس انه سليم، ويطمنهم انهم لو بحثوا عن تاريخ البيت بعد سنة 1975 مش هيلاقوا عليه اي مشاكل، وهم صدقوه وماتوا بسببه. حتى لما عمل حاجة تسبب في مقتل الناس عن طريق شبح لعنة البيت الموجود، فيئس من حظه السيء وقرر انه يستعين بالسحر عشان ينجح في حياته وما يأذيش حد خالص. وحتى اللعنة فشلت، ويندي مش عارفة تساعده ولا هو عارف يساعد نفسه، وحظه السيء مستمر. وبالغلط ويندي حتى ضربته في وجهه وسببت له كدمة، والليل حل وراح لأحد البيوت اللي فيها بنتين أصدقاء شغالين كمربين أطفال الليلة في أحد البيوت في الهالوين، وهيفصل عنهم الكهرباء عشان يعمل نفسه المنقذ ويدخل يتعرف عليهم ويكون أصدقاء جداد. وهم حسوا بحركة حوالين البيت، ولما يروحوا يتأكدوا يلاقوا ماكس، وبيقول انه جاي يساعدهم وهو جارهم، ولكن هانا طول حياتها ما شافتهوش هنا قبل كده، ويطلب منهم يدخلوه للبيت وهو مسالم. والكدمة دي هي مجرد تنكر ليه في الهالوين، ولكن شافت تيس أداة قطع الأسلاك اللي في جيبه وشكوا فيه ان هو اللي قطع الكهرباء، فهيدخلوه ويضحكوا عليه عقبال لما يكلموا الشرطة. وهو فرحان ومش مصدق نفسه انه نجح يقنعهم يدخلوه للبيت، وتيس هتروح تكلم الشرطة وهانا هتحاول تشتته لحد ما الشرطة تيجي، وخدت منه أداة القطع الحادة وثبتته بيها، وخاف منها ورماها بالحلويات. وهي بتجري عليه اتزحلقت والأداة الحادة أصابتها وقتلتها، وبيحاول ماكس يشيل منها الأداة الحادة وشافته تيس وحست انه قتلها ومعاها سكينة لتهديده، ولكنه نجح يخلع الأداة الحادة وجت في تيس وأصابتها، ولما خلعتها نزفت وماتت هي كمان. ولبس قناع بسرعة لحمايته من دمها، واستغرب من السكينة اللي جنبها، وفجأة لقى الشرطة جت والشرطية ضربته بالنار في كتفه. المفاجأة انها ويندي صديقته الوحيدة، ويقول لها انا ما قتلتهمش، هم اللي قتلوا نفسهم. هو حاول يكون صداقات مش اكتر، ولكنها ما عندهاش حل غير انها تقبض عليه، يمكن السجن يساعده في التخلص من حظه البائس والفشل ده. وقصة الهالوين دي هو كتبها ماكس اصلا عشان يحاول يعرضها على شاد، عشان يعرضها على مخرج لتحويلها لفيلم رعب، ولكن شاد ما عجبتهوش القصة ورفضها كمان. والحظ البائس مستمر لماكس، ونفسه يعمل حاجة صح وينجح في حاجة، ويطلب منه شاد يكتب قصص تاني وهو هيحاول يساعده، وماكس ما عندوش حل اصلا غير انه يحاول من تاني. ودي القصة الاولى يا صديقي. وشاد يا صديقي هو صاحب متجر لإيجار شرايط افلام الرعب، وهو موظف الشهر المثالي او الموظف الوحيد اللي موجود في المتجر اصلا، ومحتاج موظف يشتغل معاه للمساعدة، وعامل عرض الرعب وهو عبارة عن 6 شرايط ل6 افلام رعب. احنا شفنا قصة واحدة بس يا صديقي وهي قصة ماكس، وكده لسه فاضل ال6 قصص دول. وبيظهر سام في ال30 من عمره ولكن لسه عايش مع امه، وعاطل عن العمل وبيحب افلام الرعب جدا، وكل يوم بيعرض على شاد يشغله معاه، ولكن شاد رافض بحجة ان سام مش مناسب للشغل هنا وما بيقدرش يتحمل المسؤولية كمان. وشاد بيتمنى يظهر شاب متحمل للمسؤولية يشتغل معاه ويساعده، وفجأة يلاقي الشاب ظهر واسمه هاون وعايز يشتغل معاه، وجاوب على كل أسئلة الرعب بتاعته صح، وسجله مميز جدا، وده طبعا هيخلي شاد مش لاقي فيه اي عيب ولا حتى مبرر انه ما يشغلهوش معاه. وسام متضايق، معقولة بسهولة كده شاد عين هاون؟ ده سام بقاله شهور بيتحايل عليه، وهاون مهتم بكل التفاصيل ومجتهد في شغله من اول يوم. وسام جاله ويقول له انت وراك سر مظلم وشكلك كده شرير وهفضل مراقبك. ويحكي لهم سام عن القصة التانية للشباب اللي راحوا للغابة وعددهم 4، وغرضهم كان الترفيه، ولكن واحد منهم بالصدفة في الغابة لقى سائل اخضر لازق غريب واسمه فرانك، ومعاه ذات الشعر الاحمر صديقته بريندا، والبنت التانية هي اخته لورا. مش مهتمين بالسائل الاخضر اللي لقاه فرانك، هم مهتمين بصديقهم الجميل الطيب أليكس. وفجأة لقوا راجل هدومه متقطعة جالهم
يحولهم ويقول لهم اقتلوني بسرعة قبل ما اتحول واكلكم، اي حاجة فضة معاكم هتنفع توقف التحول. وطبعا ما صدقوش لحد ما شافوا السائل الاخضر عليه، وعملية التحول اشتغلت وظهر أليكس وربطوا بسلاسل فضة وابطل تحوله. وأليكس معاه سلاسل لانه سفاح واسمه سفاح الغابة العميقة. حتى الراجل اللي اتحول عارفه ويقول لهم السفاح ده اخطر مني انا شخصيا، لازم تجروا منه بسرعة، ده ما بيرحمش حد. وخد فرانك الفاس وحاول يقتله ولكنه فشل، والبنات جريوا وأليكس راح على فرانك وقتله. ودلوقتي هيروح يتتبع البنات، واستخبت بريندا ولورا ودم الوحش المتحول عليهم، واتصدموا في صديقهم الجميل الطيب أليكس اللي ظهر، وخد صخرة وحدفها على لورا وقتلها. وبريندا ما عندهاش حل غير انها تكمل هرب والسفاح وراها، والوحش بينادي على اي حد يجي يقتله لان عملية التحول وقفت على كده، وهو مش مرتاح واستخبت بريندا ورا الشجرة ومش عارفة تهزم السفاح أليكس ازاي. وتلاقي حارس الغابة بيسألها على الوحش المتحول لانه عايز يصطاده، فتقول له الوحش مش مهم، السفاح هو الاهم، وتطلب منه يخفض صوته لا يسمعهم. والسفاح ظهر من وراه وقتله زي الباقيين كمان. وكملت بريندا جري ورجعت لمكانها، والوحش عمال بيدوب ببطء بسبب الفضة اللي عليه. والسفاح ظهر وجه يهجم على بريندا واتزحلق على السائل الاخضر ووقع على الفاس ومات. وكده بريندا في امان، وتلاقي الوحش بيطلب منها تلمسه قبل ما يموت، ولما عملت كده خدعها وعضها عشان تتحول هي كمان، وهو ما بيقدرش يمنع نفسه عن قتل البشر، فربطت نفسها بالفضة معاه عشان يموتوا وما تأذيش حد خالص. ودي القصة التانية يا صديقي. واللي حكى القصة هو سام ومستمتع بيها، على عكس تشاد وهاون اللي شايفينها عادية وطردوه. وهاون متضايق من سام ويقول له شاد ما تهتمش بيه، انت لسه شفت حاجة؟ ده هيعمل كده كل يوم. ويحذر شاد هاون من الدخول لغرفته لانه ممنوع، ولو عمل كده هيرفده. وهاون مكمل شغله باجتهاد، بيكون سام مراقبه وعايز يبوظ له شغله، فراح فصل شاشة العرض اللي شاد بيحبها جدا، وراح زعق ويقول على هاون انه مهمل لحد ما شاد وصل. ويحذر هاون من الإهمال ويديه أول وآخر إنذار. ويشغل هاون القصة التالتة على الشاشة اللي فصلها سام. والقصة التالتة هي الراجل بائس واسمه سميث، زهق من كونه عاطل عن العمل وبدون أهمية، ونفسه يعمل حاجة مهمة، وحرفة الصيد اللي اتعلمها من أبوه مش عارف يستغلها. ودخل الحمام والتفكير مسيطر عليه، ويلاقي إعلان للانضمام لجلسات رجالة بيحمسوا بعض فيها وبيخلوا رجولتهم قوية وبيشجعوا بعض كأسرة واحدة. وأكيد ده المكان المثالي لسميث عشان يحس بالطاقة الإيجابية والثقة في النفس، وذكريات مراته وكلامها القاسي عليه وإنها هي اللي متحملة المسؤولية لوحدها وبتصرف عليه هو وابنه محسسه بالضعف. والجلسة قائدها اسمه المستر، ويقول للحاضرين إن أكل اللحوم هو سبب أساسي لتقوية جسم الراجل، والعالم بيحاول يضعف الرجالة ولكنه مستحيل يسمح بحاجة زي كده. والحاضرين منبهرين ومتأثرين بالكلام. ووصل سميث وعجبه الكلام وعايز ينضم ليهم بأي طريقة ممكنة، والمستر يرحب به طبعا. وهم عددهم 5 وبيه هيبقوا 6، وعددهم ما بيكترش عن كده، وهم هيرحبوا بيه على طريقتهم الخاصة في ملعب المدينة، وهيدعوه للمباراة المميزة بتاعتهم. ووافق سميث طبعا والكل رحبوا بيه. وراح سميث للملعب معه شنطته، ولكنه لقاهم فجأة كلهم مستذئبين وهم بياكلوا لحمة. ده صحيح، بس اللحمة لازم تكون بشرية. وهم بيشدوا الناس ليهم عشان ياكلوهم، ولكن الصيد اللي اتعلمه سميث من ابوه هو برضو كان صيد المستذئبين. واخيرا هيستخدمه، وشنطته طول الوقت فيها سلاح وفضة، وقتلهم وراح ينظف نفسه ووصل للحفلة في بيته متأخر. ولكن مراته المرة دي مش متضايقة لانه جايب لها هي وكل الطائفة جلد المستذئبين اللي قتلهم لاستخدامهم في طقوسهم السحرية. وحس سميث بالسعادة من تاني لانه اخيرا بقى ليه اهمية. ودي القصة التالتة يا صديقي. وشاد منبهر بالقصص، وهون الرعب بيزيد جواه، وفيه شرايط هنا عليها حاجات مرعبة مميزة جدا. وهون مكمل شغله ويلاقي سام جاله ويقول له انت مجتهد ليه وايه سرك؟ انا حاسس انك عالم شرير. ونفسه يعرف ليه شاد مقضي كل الوقت ده في غرفته السرية، ونفسه يدخلها ويتأكد. وراح على مكتبة افلام السفاحين اللي بيهجموا على حفلات البنات، ولقى قصة واحدة وبس ويشغلها، وهي الجيمي وهي في المتجر بتتسوق مع
مع صديقتها استعدادا لحفلتهم الخاصة بالليل، ولقت حلويات غريبة عجبتها ومكتوب عليها انها ليست للبيع، ولكنها مش مهتمة لانها عجبتها فسرقتها. والست صاحبة المتجر مش مهتمة، وهم التلاتة في عربيتهم يسمعوا خبر الشرطة بخصوص وجود سفاح مقنع عنيف متخصص في الهجوم على البنات في الشوارع، ولازم الكل يحترس لانه بيظهر بالليل. وهم طبعا مش مهتمين بالاخبار، وعلى حظهم السيء السفاح بيكون وراهم وكمان بيتبعهم، ووصل لبيتهم للاستعداد لصيدهم وهم مش واخدين بالهم ومهتمين بحفلتهم الخاصة بالبنات الليلة. وحطت آلي كريم العناية بالبشرة ولحظة الحلويات الغريبة اللي جيمي سرقتها، وفرانسيس منبهرة وراحت آلي تدوق طعم الحلويات وعجبتها، وجيمي كمان دقتها وعجبتها برضه، وفرانسيس لسه ما دقتهاش وحست آلي بارتفاع حرارة جسمها، والكريم مستحيل يعمل كده وقلقوا عليها. وفجأة لقيتها فرانسيس وجهها متحول زي الحلويات بالضبط وعندها مخالب. مش بس كده، دي جيمي كمان اتحولت ووجههم بسبب الحلويات اللي دقوها اتحول. ففرانسيس راحت كلمت صاحبة المتجر اللي جيمي سرقت منها الحلويات الغريبة، وتلاقي الست العجوزة عمالة بتضحك وتقول لهم ما تقلقوش، انتم بس هتتحولوا لآكلي لحوم البشر واللعنة ملهاش حل، ومستحيل فرانسيس تسيب صحابها لوحدهم. فراحت للحلويات ودقتها هي كمان عشان تتحول معاهم، والسفاح بيكون على الباب بيحاول يفتحوا لقتلهم، ولكنهم يا صديقي مش هيستنوه. هم فتحوا الباب وخطفوه وقتلوه بقوتهم الجديدة وعمالين بياكلوا فيه، والحفلة بقت دموية والسفاح اتبهدل على الاخر، وهم مكملين احتفال وسايبين منه شوية لحمة هيبقوا ياكلوها بعدين. ودي القصة الرابعة يا صديقي. والناس في المتجر منبهرين ومستغربين في نفس الوقت، وما زال سام منتظر غلطة لهاون عشان يكشفوا على حقيقته، وشاد منبهر من كفاءة هاون في العمل واهتمامه بكل التفاصيل وسرعته كمان. وسام هيضطر يمشي وينهي مراقبته لهاون عشان امه وصلت عشان يروح معاها للبيت. ويشغل هاون القصة الخامسة وهي السفاح كسر الازاز عشان يهجم على الشباب، ولكنهم هم اللي عملوا له الفخ. وهو سفاح شيطان مقنع بيظهر مرة واحدة في السنة يوم 4 في شهر جولاي، وبيقتل في الشباب وقوي جدا، وكهربوه كتير لحد ما اغمى عليه. ولما فاق لقى نفسه مربوط في مكان معزول، وديزي بتكرهه لانه كل ما بيظهر بيقتل في اصدقائها، ولكن السنة دي هتنتقم منه نهائيا وهتحمي حبيبها جريج وصديقتها كلوي، وحبيب كلوي اسمه سيس وصديقها كمان ويل. وخدت سكينة من كلوي وهتطعن السفاح في قلبه للقضاء عليه نهائيا. وراح جريج فرحان لانتهاء اللعنة، وويل يقول له ابعد عنه احسن، ويقول له جريج هو ميت خلاص، ولكن السفاح لسه حي برضه. وحرر ايده وشد سكينة من قلبه وقتل بيها جريج. والسفاح مش عايز يموت لانه شيطان، وراحوا يمنعوه من تحرير نفسه. وكده هتلجأ ديزي للخطة التانية للقضاء على السفاح نهائيا وهي الكهرباء، وظبطوها على اعلى قوة عندهم، ولو القلب ما ماتش لسه فالمرة دي هيفرقع. وراح سيس لانه دكتور يتأكد انه قلبه خلاص مات، ولكن الكهرباء انتقلت من قلب السفاح لسماعة سيس وكهربته ومات هو. والسفاح عمال بيضحك ومش عايز يموت برضه، ولجأوا للخطة التالتة وهي فتح فم السفاح الشيطان وملقاها بالألعاب النارية عشان هيفرقعوه من الداخل عشان يحموا البشر من لعنته السنوية. واستخدمت ديزي لعنتها وفرقعته، وفرحوا جدا لانه خلاص ما بقاش يتحرك ولا هيتحرك اصلا لانه انقسم نصين. وراحت كلوي تشيل نصه التحتاني ولكنه لسه حي، وهجم عليها برجله وخنقها وما قدروش عليه خالص. فراحت ديزي للسلاح عشان هتفرقع راسه، بس الاول ويل هيشيل قناعه ولقوه على شكل انسان وبيضحك كالشيطان، وهجم على ويل وقتله. فخدته ديزي بعد ما فرقعت راسه وحطته في مفرمة الخشب عشان تضمن المرة دي 100% انه مش هيرجع تاني. وحولت الشيطان السفاح للحمة مفرومة وما تبقاش منه حاجة بعد ما قتل كل اصحابها زي ما بيعمل كل سنة. وبتضحك لقضائها على اللعنة وبتعيط على اصحابها، ولكن السفاح جمع نفسه من تاني والسنة الجاية لن يرحمها. ودي القصة الخامسة يا صديقي. وبعد القصة الدموية دي شاد مستمتع بأكله على عكس هاون اللي خلاص ما بقاش قادر ياكل والرعب مسيطر عليه. ولما مشي شاد هاون مركز على الغرفة السرية وعمالة بتنادي عليه ونفسه يدخلها لانه حاسس ان جواها حاجة مهمة، ولكن جاله شاد ويقول له لو حاولت بس تدخلها هقتلك مش هرفدك بس.
بس. وراح هاون يشغل القصة السادسة وهي لجماعة سحرية خطف راجل عشان يستخدموه في طقوسهم لفصل الروح عن الجسد، وودوه لمكان بعيد في الغابة، وفي ايدهم اشتغلت العلامة السحرية المميزة بتاعتهم، والراجل معرفش يدافع عن نفسه وهم ختموه بالعلامة دي ودفنوه حي وسابوه ومشيوا. وقريب من الغابة موجودة فرانشيسكا بتتكلم مع صديقتها بخصوص مسلسلهم المفضل، وهي عندها شغل وهتتأخر على الحلقة الجديدة، وتقول لصديقتها انها ما تحرقش ليها الاحداث. وفجأة دخان خرج من مدفن الراجل وحاصر عربيتها، والدخان حاصرها كمان وسيطر عليها وكسر الازاز عشان ما تحتميش من الدخان في العربية، والدخان دخل كله جواها. وروح الراجل سرقت روح فرانشيسكا عشان يسرق هو جسمها باستخدام اللعنة السحرية، ورجع لبيته عشان يتفرج على المسلسل المفضل اللي هو نفس المسلسل المفضل لفرانشيسكا. وفرانشيسكا روحها ظهرت عشان ما يحرقش المسلسل عليها، وهجمت عليه لاسترداد نفسها وخناقتهم هي على ريموت الشاشة، وهي خدته صحيح ولكن معاها البطارية بتاعته، وفجأة ضربته وخلصت عليه واستردت جسمها بعد انتهاء اللعنة، وركبت عربيتها للعودة لبيتها. ولكن صديقتها اتفرجت على المسلسل وكلمتها وحرقته عليها خلاص. ولما مشيت هي مش في امان دلوقتي لان جماعة السحرة وراها ومش هيسيبوها الا لما يقضوا عليها لابطالها لعنتهم. ودي القصة السادسة. وهون خلاص شايف كفاية كده عليه قصص مرعبة لحد كده، والباب السري ما زال بينادي عليه، وزهق هون خلاص وقرر انه لازم يدخله. ولكن جاله شاد ويقول له على فكرة انا عامل لك مفاجأة جوه، وهي حفلة ترحيب بيك هنا معايا. والباب سري لانه كان لسه بيظبط في الغرفة ومعاه كيكة الاحتفال. وهون مش مهتم، كان فاكر انه هيلاقي حاجة مبهرة ومهمة في الغرفة السرية، ومستغرب شاد انه ما بياكلش من الكيكة. وهون خلاص تقريبا خلص يوم شغله الاول بنجاح كبير، وفجأة وشاد بياكل ومش واخد باله هجم هون عليه قبل ما يخلص الكيكة واغمى على شاد عشان القصة السابعة والاخيرة تبدأ يا صديقي. وفاق شاد من الاغماء ولقى نفسه محبوس في مكان غير المتجر بتاعه، ومش لوحده، لا هو معاه ناس مخطوفة برضه زيه، وكلهم مش عارفين مين جابهم هنا. وظهر الدكتور العالم هاون زي ما كان سام كان شاكك انه عالم شرير ومصدوم فيه شاد، وهو حبه وعمل له حفلة، ويا ريته كان شغل سام مكانه. وشاد عمال بيفكر وهم كلهم قلقانين ومش هيعرفوا يهربوا بسبب حراسة الامن في كاميرات المكان، والحراس مش مهتمين اصلا بالكاميرات وبيتكلموا عن اجدد الافلام والمسلسلات، ولو حصل حاجة هم هيكونوا اخر من يعلم. والعلماء خدوا واحدة من المخطوفين واسمها كريستين وودوها لمشاية رياضية مش عشان مهتمين بصحتها، لا هم هيستخدموها في انتاج الطاقة. وشاد يقول احنا لو في فيلم رعب دلوقتي ففي المعظم الكل بيموت ما عدا بنت واحدة بس، وفي الغالب بتكون طيبة، ومعهمش دلوقتي غير سارة والشقراء دورة، وهما الاتنين مش مهتمين، المهم يخرجوا من هنا احياء وبسرعة. والمعمل هنا فيه سفاح مقنع عملاق ومرعب وشرير بيستخدموه ضد المخطوفين لو رفضوا يشاركوا في التجارب، ولازم يتبعوا التعليمات لإما السفاح هيقتلهم، واسمه ليك. وكريستين لما شافته جريت بأسرع سرعة ليها وولدت طاقة قوية جدا في الآلة، والحراس مع السفاح خايفين منه رغم انه مربوط، ولكنه نجح يتحرر وظهر في كاميرات المراقبة. وكالعادة الحراس مش مهتمين، دول اصلا مش موجودين والناس بتستنجد بيهم وهم ولا هنا خالص. ونجح الشباب انهم يهربوا من سجنهم ولقوا الباب اتفتح، والدكتور هاون ظهر ويقول لهم اهربوا بسرعة، والوضع خرج عن السيطرة. ولما يكملوا هرب فجأة السفاح ظهر وحدف فاسه على جاك وقتله، والباقيين هربوا بسرعة. والدكتورة دخلت للحراس في غرفة المراقبة ولقيتهم بيشرحوا لبعض قصة مسلسل صراع العروش المشهور، ولقوا الدكتورة فجأة ماتت. ولما خرجوا للتأكد ملاقوش حد، الكل مات خلاص. والسفاح عمل مذبحة هنا في المعمل، وشافوا انهم يكلموا الجيش وهو الوحيد بقى اللي هيقدر على السفاح ليك.
ليك. والشباب مكملين بحث وصلوا لغرفة ملفات المعمل ولقوا ملف السفاح ليك اللي ابنه كان مصاب بالسرطان واسمه جيمي، والدكاترة فشلوا يعالجوه ومات. وليك غضب واتجنن وراح على كل عيلته وقتلهم وخلع وجوههم وعمل منها قناع ليه. ولقى كارل مسدس وحس بحد على الباب وضرب نار لانه اعتقد انه السفاح، ولكنها طلعت كريستين وهو كده قتلها. ومكملين طريقهم لمحاولة الخروج من المعمل المرعب، ولقوا حد بالفاس ظهر وهو مش السفاح، هو راجل مشهور اسمه جو بوب، وهو معروف عنه انه بيطارد السفاحين للقضاء عليهم، بس الاول لازم يخرجهم من هنا احياء. وشاد بيحبه جدا ومعجب بيه وبيقول له دايما انه مثله الاعلى. وجو بوب يقول له لازم نخرج من هنا بسرعة. وقابلوا سارة وفرانك اللي كانوا مختبئين وكملوا الطريق مع بعض لحد ما وصلوا للمصعد، ومنه هيحاولوا يخرجوا من المعمل المرعب ده. وهم في المصعد عمال بيهتز بيهم وفجأة الباب فتح والسفاح هجم على دورة وقتلها، وساعتها المصعد اشتغل والباب قفل وهم مرعوبين. ولما المصعد نزل للدور اللي بعده خرج فرانك عشان يحارب السفاح وينتقم، والسفاح خد جثة دورة عشان يحطها في المخبأ بتاعه لانها بتفكره بابنه جيمي اللي مات بالسرطان. وشافوا فرانك وبعضلات جسمه حدف سماعته على السفاح، والسفاح اتضايق من الاهانة وجسم فرانك اللي كله عضلات مش هيحميه، والسفاح ضربه وفرانك طار لحد اخر المكان، والسفاح ضربته قوية ولا يرحم. والمصعد علق وجو بوب يقول لهم ما تدوسوش على اي زرار عشان ما تشغلوش جرس الانذار، ولكن شاد بالغلط داس عليه، وكده تدمير المعمل التلقائي هيبدأ بعد 10 دقايق. وجو بوب اتضايق من شاد ولازم دلوقتي يخرج يوقف الانذار والتدمير التلقائي. ونجح جو بوب في المهمة، ودي اخر حاجة يعملها للشباب دول، لان السفاح هجم عليه وقتله. وشاد متضايق وحزين وهينتقم ليه من السفاح، ولبس طاقية جو بوب، ولما يحاول يلمس بس السفاح حطم شاد وبكل سهولة كمان. ولكن شاد قبل ما يموت على الأقل ادى فرصة لسارة وكارل للنزول في المصعد والخروج من المعمل المخيف، وجريوا بسرعة منه وقرروا يرتاحوا شوية. ووصلوا لمتجر الأفلام الخاص بشاد ومش هيفتح لأنه مفيش حد جوه، وبيفكروا في طريقة لمحاربة السفاح لأنهم مهما هربوا هو هيتبعهم. وكارل جات له فكرة ذكية جدا ومؤلمة في نفس الوقت، وسام رايح للمتجر عشان يرجع شريط الفيلم اللي استعاره، والدنيا هادية جدا حواليه والجو جميل وحاسس بالأمان. ولكن السفاح بيكون فوق متجر شاد وحدد ضحيته وهي سام اللي انبهر لما شاف سفاح حقيقي قدامه، لا ده بقناع مصنوع من جلد البشر كمان. والسفاح هجم عليه وقتله بالفاس، وسمع السفاح صوت بينادي عليه وهو كارل بعد ما شد شعر راسه وبقى اصلع عشان يعمل نفسه جيمي ابن السفاح ليك ويضحك عليه ويقول له هو ما ماتش من السرطان، هو لسه حي. والسفاح افتكر الذكريات السعيدة مع ابنه جيمي ورمى فاسه خلاص وراح على كارل عشان يحضنه. وظهرت سارة بسلك الكهرباء لما السفاح داس على حفرة المية وكهربته وقتلته، وهم فرحانين انهم قضوا عليه. ولكن العربية عطلانة وهينزل كارل يحاول يصلحها، وراح يطمن ان السفاح ميت نهائيا وصلح العربية ولكنه طلع حي. ومسك كارل وقسمه نصين، واتصدمت سارة وهجمت عليه بالعربية ونجحت تقضي عليه وتهرب بسرعة من الليلة المرعبة. والشمس اشرقت اخيرا وبتفكر تنسى اللي حصل ده ازاي، ولكنها لقت السفاح معاها في العربية وجريت بسرعة منها وهو سلاحه اتحشر في الكرسي، وكمان مش هيعرف يخرج من العربية لان قفل امان الاطفال شغال عند الباب جنبه. وساعتها ظهر ماكس البائس ومعاه سيجارة وفيه بنزين بيسرب من عربية سارة. واخيرا ماكس عمل حاجة صح ورمى سجارته وفرقع السفاح ليك المجنون وقضى عليه نهائيا وهرب مع سارة من المكان، فرحان جدا ان النهاية بتاعته كانت نهاية سعيدة.
بعد 7 قصص المرعبة في الجزء الاول، شاد الموظف مات ساعتها على ايد السفاح ليك المجنون، واللي نجح ينجو من القصة السابعة هي سارة وماكس، ولكن ماكس خلاص قصته خلصت اصلا. اما سارة فهي دلوقتي بطلة الجزء الثاني، والكوابيس مسيطرة عليها بخصوص احداث الجزء الاول وقصتها المجنونة والسفاح ليك القوي والدكتور هاون اللي حطهم في كل المشاكل دي. وهي دلوقتي في جنازة شاد مع صديقتها كيمي، وحاسة ان شاد مركز عليها وحاسة بالرعب منه ومن التابوت اللي وجهه محطم فيه على ايد السفاح، ومحدش من عيلته حاضر خالص لانهم مش مهتمين بيه اصلا ولا بالرعب. وبيظهر جون اللي هو الوحش المتحول في القصة التانية في الجزء الاول يا صديقي، لسه حي، وده بفضل الحارس بتاعه بارت اللي انقذه. وموجود جاستن في الجنازة ومستغرب من اخو شاد التوأم انه الوحيد اللي حضر من العيلة، ومعاهم ريك هو اللي كان محاسب العيلة. وكل الموجودين هنا ما بيحبوش الرعب. وبتظهر ام سارة اللي معاها دايما وبتحذرها من صديقتها كيمي. وبارت مهتم بجون ومعاه من الصعب انه يتحول. وبتظهر ماري هي محامية شاد ومعاها وصيته اللي سجلها ليهم وهتعرضها على الحاضرين اللي عددهم قليل. وشاد بيقول اصعب حاجة انك تموت على ايد الحاجة اللي بتحبها وهي الرعب، وعارف ان اخوه التوأم بس هو اللي هيحضر من عيلته، وهو عارف ان كلهم ما بيحبوش الرعب والليلة هينتقم منهم لاهمالهم ليه بسبب حبه المجنون للرعب. وسارة مش مهتمة وعايزة تمشي فورا، والكل معاها كمان عايزين يمشوا، ولكن فيه غاز اتسرب من الشاشة وهو هيخليهم يغمى عليهم، وكل الابواب كمان مقفولة عليهم. وشاد هينتقم منهم بجد وهيعيشهم الرعب الحقيقي. ولوري بتتأكد من التابوت ولقت شاد ميت عادي وهو مش بيهزر معاهم مثلا، واغمى عليهم. ولما فاقوا لقوا نفسهم قدام الشاشة وفيها شاد وبيقول لهم ان افضل سفاح من وجهة نظره هو سفاح الالغاز الاسطوري جيكسو، وعقله ده كان عبارة عن قطعة ذهب مميتة. وانا هحاول الليلة اعمل زيه معاكم، ولكن الاول هوريكم 4 قصص عشان تستمتعوا قبل ما تموتوا. والقصة الاولى هي السفاح كلاسيكي في ليلة رأس السنة سنة 1989 ومجهز نفسه لقتل الشباب في الحفلة، وقدامه بيتين، بيت فيه البنات اللي المفروض هيتبقوا في الاخر لانهم مش مشاركين في الحفلة، على عكس البيت التاني اللي فيه الشباب في الحفلة والسفاح هيدخل لهم وهيقتلهم، والبنات في امان وهدوء، وهم إيلين سريعة الغضب، وجيني الهادية الملاك، ونانسي اللي ما بتعرفش تنام، وسالي اللي بتكره السفاحين وبتحب الصراخ. والمشكلة انهم بدلوا مكانهم مكان بيت حفلة الشباب، عشان كده السفاح جالهم وعرف غلطه وهيتجه للبيت من تاني، وهو ماشي لقى بنت فقتلها، وهم اتصدموا منه لانها المفروض ما تموتش اصلا، وخافوا من السفاح وحضروا نفسهم لمواجهته، وهو المفروض بيطارد الحفلات مش البيت الهادي ده. وتقول سالي مستحيل السفاح يقتلنا، ولكن هجم عليها وقتلها ولفها بالبلاستيك كمان، وجريوا الباقيين بسرعة والسفاح غير خططه وهيقتلهم هم مكان شباب الحفلة. ولقوا فاي قدامهم وطول الوقت كانت في البيت وهي في ملابس الحفلة، عشان كده السفاح هنا وبيطاردها هي وحدف عليها سيفه، ولكنها خدته وحدفته عليه وقدرت تقتله بسهولة، فجريوا بسرعة منها. والمفروض لو هم هينجوا كانوا هم المفروض اللي هيقتلوه، ووجود فاي هنا هتلخبط السفاح اكتر ما هو متلخبط، وكده هو هيقتلهم هم مكانها، ولازم يسلموها ليه ويساعدوه على قتلها لحمايتهم. وفاي مش مهتمة بكلامهم وعمالة بتلعب، وسابوها وسمعوا صوت غريب في المكان بره، ولما راحوا يتأكدوا يلاقوا جثة السفاح اختفت، وهو بقى بره البيت وهيعيد مرحلة صيدهم من تاني، وحضروا نفسهم لمحاربته او لشدوا الفاي لقتلها. ولقوا فاي داخل عليهم ومعاها المشروب ومش عارفة هم خايفين من ايه، وقرروا يخلوها تغير شكلها وهدومها وهتبقى شبههم، عشان السفاح بما انه بيطاردهم فكده هيطاردها هي كمان لانها بقت شبههم، وهي منبهرة بيهم. ويقولوا لها هنسيبك في غرفة الغسيل للتنظيف وهنرجع لك بعدين، وهي مش عارفة فخهم ليها، وحبسوها ومستنيين يسمعوا صوت الصراخ منها لقتل السفاح ليها، ولكن السفاح اتأخر، فشغلوا الموسيقى وشربوا المشروبات عشان يحتفلوا ويخلوا السفاح يحس بالحفلة وكده يتشد ليهم أسرع. ولما ظهر فعلا ظهرت فاي كمان بالمنشار وهجمت عليه وقطعته وقتلته، بس السفاح مش هيموت غير لما يقتل فيهم كلهم. ولكن الساعة خلاص عدت 12 بالليل، وكده
بتكون ليلة رأس السنة انتهت والاحتفالات تمت بنجاح، والشباب في الحفلة محدش فيهم مات، والسفاح كده مهمته خلصت وفشل في قتل الفرائس اللي المفروض يصطادها. وكده بتكون البنات دول قدروا يشتتوه ويأخروه حتى عن قتلهم، وهيضطر السفاح يستنى للسنة الجاية، بس المرة الجاية هيبقى يجي بدري. ودي يا صديقي القصة الأولى. والشباب منبهرين بالقصة، وشاد مقلد صوت جيكسو سفاح الألغاز ويقول لهم انه هيقتلهم بسبب ذنوبهم اللي متمثلة في كراهيتهم للرعب، واللي هينجوا منهم بس في الآخر هم 2، وفيه مراحل وتحديات هيمروا بيها، وعشان يعدوا منها هيكون فيه تضحيات منهم. وراحت لوري لريك وتقول له انها طول عمرها كان نفسها تفوز في تحدي سفاح الألغاز، وفجأة سائل أخضر حارق خرج منها وسيح ايده واتقطعت، والسائل الأخضر ده مش ليها هي وبس، ده للكل. والحارس بارت وظيفته هي حماية جون، وتصدى للسائل الأخضر وهيموت هو لحماية جون، ولكن بارت شكله نسي ان جون أصلا وحش من لما أنقذه من الجزء الأول. وجون تحول للوحش حزنا على بارت، والمرة دي بدون بارت، يعني كده محدش هيقدر يحميه، وهو كده معاه فضة وبيفضل يموت خلاص. وصندوق التحدي الأول ظهر ولازم يحلوه للوصول للمرحلة التالية، ولقوا كوبايات المشروب وكور بلاستيك، والمفروض على حسب أرقام الساعة يحدفوا الكرة في الكوباية المرقمة بنفس الرقم للمرور من الجدار العازل والوصول للمرحلة التالية. وأم سارة نزلت السائل على لوري وقتلتها، ورقم الساعة هو 12، وقدر جاستن ينفذ التحدي بنجاح، وما خسروش حد منهم في التحدي ده، وبيشربوا المشروبات للاحتفال بالنصر الأول على شاد. وأذكى واحد فيهم هو المحاسب ريك، وهو اللي هيساعدهم في حل كل الألغاز، وبيقول لهم انه بعد عن شاد زمان بسبب الرعب، ودلوقتي بقى هو عايش في الرعب. والغاز اتسرب وكلهم اغمى عليهم ووصلوا للمرحلة التانية وهم مربوطين بسلاسل، وشاد بيقول لهم مبروك على نجاحكم في اول تحدي، وهو سهل لاني لسه بسخن مش اكتر. ونوع الشياطين المفضل ليا هم شياطين السينوتوبيس، هسيب لك رابط ليهم في الوصف برضه يا صديقي تحت الفيديو. ويقول لهم شاد ما تقلقوش هتمروا عليهم، بس الاول هنشوف القصة التانية. والقصة التانية هي لديزي يا صديقي، اللي قصتها في الجزء الاول كانت مع السفاح الشيطان اللي حاولت كتير تقتله مع اصدقائها، ولكنها خسرتهم كلهم وفرمت السفاح وحولته اللحمة مفرومة، واللعنة توقفت ساعتها. وليها الدكتور فرانس اللي حاول ينقذها من السفاح في مرة من المرات زمان، وقال لها السفاح ده اخوكي ومرتبط بيكي للابد، ولكن السفاح فاق تاني وقتل الدكتور فرانس، وخدت ديزي المسدس وقتلت السفاح اللي بيظهر مرة كل سنة في يوم 4 جولاي لقتل كل اصدقاء ديزي. وبعد 20 سنة من احداث الجزء الاول اللعنة ساعتها توقفت، ولكن ديزي حاسة وهي مع جوزها سكوت ان السفاح هيرجع السنة دي والنهاردة، لان النهاردة يوم 4 جولاي، وحاول يهديها ويقول لها لازم تنسي الماضي، وتقول له ان احساسها عمره ما كدب عليها. فقرر يرجع معاها للبيت بتاع عيلتها اللي هي دفنت السفاح او ما تبقى منه من لحمه في الغابة هناك، والذكريات المؤلمة في كل مكان، وعاملاله مقبرة عشان كل مرة تزوره تقعد تدعي عليه انه دمر لها شبابها. ولما مشيوه بيكون السفاح بيجمع في نفسه، ودخلوا للبيت وديزي فاكرة الدكتور فرانس اللي السفاح قتله هنا وشايله قناع السفاح معاها للذكرى، ولكنها تلاقي فجأة ان الدكتور فرانس لسه حي، ولكن حنجرته بس اللي اتصابت من السفاح، وبيكلمهم من الجهاز ويقول لهم السفاح هيعود للانتقام منك يا ديزي. وفجأة ظهر سفاح مختلف وقتل الدكتور فرانس نهائيا، وراح على سكوت جوزها وقتله. والسفاح ده لما ديزي خلعت منه قناعه لقيته صديقها ويل، وهو لسه حي من الجزء الاول وما ماتش، وعمل كده لانه بيحبها، وهي فضلت جريج عليه واتجوزت سكوت كمان، ولكنها لقت درج قناع السفاح مفتوح، والسفاح رجع من جديد وقتل ويل نهائيا. والسفاح هينتقم من ديزي لانها فرمته من 20 سنة، وبما ان
انها ملهاش حد دلوقتي فهيقتلها هي وقتلها، ولكن بما انها مرتبطة بيه وهو بيقدر يرجع من الموت فهي كمان رجعت من الموت وقوتها زادت وخدت المطرقة وهجمت عليه وهترجعه لمقبرته من تاني لإنهاء لعنته، وهتستخدم سلاحها المفضل وهو صاروخ الألعاب النارية ورمته عليه وسابته يفرقع لوحده في المقبرة. ولكنها لما تيجي تمشي بيكون السفاح مسك رجليها وشدها للمقبرة معاه عشان يفرقعوا مع بعض، وبما ان السفاح لا يموت مهما حصل فهيجمع اجزاء جسمه من تاني عادي، ولكن اجزاء جسمه المرة دي اتجمعت مع جسم ديزي لانها فرقعت معاه وبقى هو نصها في الجسم والروح كمان دلوقتي. ودي القصة التانية يا صديقي. راحت سارة وقفلت الشاشة لانها مش عايزة المزيد من القصص، وتقول اكيد شات في حد بينفذ خططه مكانه لانها شافته وهو بيموت وصديقه الوحيد هو سام، والسفاح ليك قتله برضه في الجزء الاول وهي شافته، وفجأة لقوا سام لسه حي وعامل نفسه سفاح الالغاز على كرسي المرض وهو مراقبهم وبينفذ خطط شاد للانتقام منهم، والغاز اشتغل واغمى عليهم، ولما صحيوا لقوا اقنعة فيها نحل على وجوههم، والحل انهم يلاقوا مفاتيح لتحرير انفسهم، وسام يقول لهم من الشاشة هتلاقوا المفاتيح عند علامة اكس، واخو شاد التوأم مات بسبب لسع النحل، ولقت سارة علامة اكس والمفاتيح كلها، وكده هم حرروا انفسهم وعليهم اكمال المرحلة الثالثة وفيها معلقة قرفة مركزة جدا، والتحدي انهم يبلعوها او يموتوا من قرص النحل، وطبعا اختاروا القرفة وطعمها هيستحملوه، اما قرص النحل لا طبعا، والعجوزة ماري مش هتقدر على القرفة ولا حتى هتقدر تكمل التحديات الجاية، وقررت تسلم نفسها للنحل وتموت وتسيب الباقيين يكملوا المراحل الباقية، والغاز اشتغل واغمى عليهم وفاقوا في المرحلة الرابعة اللي شاد متحمس جدا فيها لانها المرحلة المفضلة ليه، وهم هيخسروا ناس اكتر ولازم 2 بس اللي يتبقوا، ولكن الاول هيعرض لهم القصة الثالثة وهي في انجلترا وعند احد ابراج المراقبة في احد الاماكن المعزولة، فيه بنات بيتفرجوا على فيديو الراجل اسمه تيد اللي انتحر وجثته اختفت، وبعدها ظهر فيديو للشبح ده وزوي لقيته في غرفة اخوها واصدقائها الاربعة عارفين اسطورة تيد ولكنهم مش مصدقينها، وتقول سامانسا ان تيد كان مؤمن بالسحر قبل ما ينتحر، وبرج المراقبة ده اخو زوي مات فيه، وقررت زوي مع كل اصدقائها تنتقل ليه ويعيشوا يوم واحد فيه لان دي وصية اخو زوي، والمكان معزول وهادئ ومحدش ساكن قريب منهم، والفيديو بتاع تيد الشبح كان اخر حاجة اخو زوي شافها قبل ما يموت، واصدقاء زوي كلهم مترابطين معاها وهيونسوها في المكان، وزوي مركزة على الفيديو وحاسة ان تيد باصص عليهم، ولكن اصدقائها يطمنوها ان كل حاجة تمام، وراحت سام وتاخد صورة جماعية ليها معاهم وقد تكون الاخيرة ليهم كلهم مع بعض، ولما تتأكد من الصور على التليفون تلاقي دبانة مزعجة في المكان، ووقفت على التليفون وفجأة لقيتها دخلت جوه التليفون نفسه، فرمته سام ولقت أشعة غريبة بتخرج منه وشبه الشبح تيد المرعب، ولما نادت صحابها بيكون اختفى والتليفون اتشفر، ويقولوا اكيد ان سام بتهلوس مش اكتر والليل حل وكلهم هيناموا، ولكن ما زالت زوي بتفكر في فيديو الشبح تيد وصديقتها فرانسيس في الحمام، ولما زوي شغلت الفيديو فجأة الشبح تيد هجم على فرانسيس وقتلها، وسمعت سام صوت صراخ فرانسيس وما لقيتش فيرونيكا صديقتها جنبها لان الشبح بسيوفه الحاده قطعها، ولما حاولت سام تهرب هجم على سام كمان وقتلها، وشافته سامانسا والدم في كل مكان، وقبل ما يقتلها بتكون زوي وقفت الفيديو والشبح اختفى، ولما تشغل زوي الفيديو هيظهر من تاني، وفعلا زوي شغلته والشبح مش ظاهر لانه موجود في وسطهم في المكان اصلا، وجات لها سامانسا وتقول لها ان الشبح اتحرر وهيقتلنا وهيخطف ارواحنا للعالم الاخر بتاعه، ولازم زوي توقف الفيديو بسرعة، ولكن الريموت علق والوقت اتأخر جدا. والوحش لما يجي يقتل زوي تتدخل سامانسا وتشده معاها لعالم الاشباح،
المفتاح، وزوي ساعتها قدرت تشغل الريموت وفصلت الفيديو وخرجته من الشاشة بعد ما الشبح خطف كل أرواح أصدقائها وأخوها كمان معاهم. ودي القصة التالتة يا صديقي. وجاستن اترعب من القصة وفاضل لهم قصة، وقصتهم هي هتبقى الخامسة، ويلاقوا دمية سفاح الألغاز المشهورة ظهرت بس المرة دي شبه شاد. وسام خرج من التلفزيون ويقول لهم مفاتيح تحريركم، هختار حد منكم يروح يلاقيها في المكان الضلمة وهيصور كل حاجة على الكاميرا. واختار أم سارة، وسارة تحاول تخليه يبدلها مكانها ولكنه رفض. وعلى التلفزيون هيشوفوا ايه اللي هتصوره هي على الكاميرا. والست العجوزة لقت المفتاح ولكن فيه شبح هجم عليها، وسام عمال بيعذب في جاستن بسلاسل شياطين السينوتوبيوس المعروفة. وأم سارة فشلت في المهمة والشبح خطفها قبل ما تاخد المفتاح، ولكنها قدرت تتغلب عليه وكده هتحررهم كلهم. ومهما حصل الأم هتحمي بنتها. والمرحلة الخامسة هتبدأ قريب، ولكن جاستن خسر جلده كله خلاص زي ضحايا شياطين السينوتوبيوس. وسام قتل أم سارة بالسلاسل والغاز انتشر، وهم كده انتقلوا للمرحلة الخامسة والأخيرة، وحوالين رقبتهم فيه سلسلة هتفرقع تلقائيا بعد دقيقة ونص بعد القصة الرابعة اللي هيشوفوها. وهم دلوقتي في مكتبة شرايط أفلام الرعب، وشاد يقول لهم انتم القصة الخامسة وما ينفعش تحصل قبل القصة الرابعة طبعا، وخلاص ألمكم هينتهي بعد دقايق وكلكم هتموتوا ما عدا 2 بس. والقصة الرابعة هي الراجل اسمه كوبر اللي حن لأصدقائه والذكريات الجميلة اللي عاشها معاهم، وبيكتب رواية عنهم انهم افضل واخر اصدقاء عرفهم، وخصوصا صديقه جيسون اللي اكتر واحد فيهم اتبهدل زمان. والقصة دي بتدور يا صديقي لما كانوا صغيرين في سنة 1993 لما صديقهم العالم الصغير جيلبز اخترع مصل لإعادة الموتى للحياة. وكوبر كان بيحب آلي صديقته، ومعاه جيسون صديقهم الطيب اللي أمه مثلها الأعلى هو السفاحين، وهي عنيفة جدا وبيخافوا منها. وهم ماشيين لقوا جثة ميتة في الغابة، وآلي معاها مسدس أبوها للحماية. وصديقهم العالم جيلبز فرح جدا وهيستخدم عليه المصل بتاعه في المعمل وهيرجعه للحياة. وجيلبز عمل المصل الأخضر ونجح إنه يرجع قطته للحياة من تاني، ولكنها بقت عنيفة شوية. وحضر جيلبز حقنة المصل وحقنها بجثة الراجل الميت، ولكنه لسه مرجعش للحياة. وهم دلوقتي بيفكروا يدفنوه فين، ولكنه بيكون رجع للحياة، ولكن رجع كزومبي وعايز ياكلهم. وضربته آلي بالنار في راسه وقتلته للمرة التانية. وراح جيلبز يحاول يصحيه من تاني، والراجل عامل نفسه هادئ ولكن هجم على جيسون وقتله. وحاولت آلي تضربه بالنار ولكن المسدس وقع، وراح كوبر خد المسدس عشان يقتله ولكن رصاص المسدس خلص والراجل الزومبي هياكلهم خلاص. ولكن جابت آلي سيف والد جيلبز وقطعت راس الزومبي، وعليهم إعادة إحياء جيسون لأن أمه عنيفة جدا وممكن تقتلهم لو عرفت اللي حصل له، والمصل هيرجعه للحياة بس كزومبي. ويقول جيلبز ما تتضايقوش، هو عامل آلة لتجميع ودمج الأجزاء البشرية والحيوانية وهيجربوها على جيسون أحسن. والعملية نجحت، وأم وأخت جيسون على ترابيزة الأكل يلاقي جيسون جالهم بس كنص طفل ونص قطة، لأن القطة اتسللت للآلة واندمجت معاه وبيشرب اللبن ومش عارف هم مستغربين منه ليه، وهيكمل حياته كده. وكوبر ساعتها اتجوز آلي، وكل صديق ليه شق طريقه في الحياة وبعدوا عن بعض، ولكن الذكريات دي ما زالت بتجمعهم. وتأقلم جيسون على حياته كنص إنسان ونص قط، وكل ما تبقى لكوبر من ذكريات هي راس الجثة اللي حولوها لزومبي. ودي القصة الرابعة يا صديقي. ويقول سام للشباب ان القصة الخامسة بدأت بتاعتهم دلوقتي، ولو ما لقوش شرايط الفيديو للقصص المرعبة في المكتبة دي شبه ال4 قصص اللي هم شافوها، السلسلة اللي حوالين رقبتهم هتنفجر بعد 90 ثانية. وهم في متجر شاد والوقت بيمر، والمفروض 2 بس من ال4 دول هم اللي ينجوا. وفجأة ظهر السفاح ليك وهو لسه حي، وسارة مش مصدقه نفسها. ده كهربته وداسته بالعربية وفرقعه ماكس في الجزء الأول ولسه حي برضه، وهينتقم منها وحدفها بالسيف وإيدها اتقطعت. وراح السفاح لريك عشان يقتله، ولكن جاستن تدخل وتصدى للسفاح، والسفاح مستغرب من شكله الغريب. ولقى جاستن شريط فيديو القصة، ونادت سارة على السفاح وتقول له مالكش دعوة بيهم لأنها هي اللي هو عايزها مش هما. وسام مستنيهم عند المخرج
يخرج لانه محدش هيخرج من هنا حي، كلهم لازم يموتوا تنفيذا لوصية شاد. ولكن سارة مش ناسية سام لانه قتل امها، وخدت السيف من ريك وحدفته على سام وقتلته نهائيا، وعليها دلوقتي القضاء على السفاح ليك قبل ما الوقت يخلص، ولازم كمان تلاقي قصتها لتحرير نفسها. والكل لقى شرايط الفيديو ما عدا 2 بس، وهم سارة والمحاسب ريك اللي مصاب من السفاح وهيموت خلاص، ولكنه لقى شريط الفيديو اللي عليه القصة، ويطلب من سارة تاخد قصته اللي لقاها لانها ما لقتش قصتها لسه، وهو كده كده هيموت وسابها تهرب. ونادى على السفاح ليك وباسم ابنه جيمي اللي مات عشان يشدوا ليه، والوقت خلاص خلص، والسفاح ليك وقع في الفخ وهيفرقع للمرة التانية يا صديقي. ولكن السفاح ليك لسه حي برضه ومش هيطارد الشباب، هو هيخرج بره المكان. والغاز اتسرب ولقوا نفسهم هم ال3 مربوطين بسلاسل من رجلهم، ورسالة تسجيل معاهم، وشاد بيقول انه وقعهم في الفخ. وتلاقي سارة ان كيمي صديقتها المقربة اللي امها حذرتها منها، وهي بتراقبها من ساعة لما سارة نجت من الجزء الاول، وهي اتعلمت على ايد شاد اللي هو الاب الروحي بتاعها. يعني يا صديقي نفس قصة اماندا وسفاح الالغاز سو. وتابوت شاد اتفتح وخرج منه شاد حي بعد ما شال القناع اللي وجهه فيه محطم، ويقول لهم هو اختارهم واحد واحد من البداية في الجزء الاول، وهو اصلا سفاح متخصص انه يقتل اي حد بيكره افلام الرعب. زي كل الضحايا في الجزء الاول هو كان مختارهم بعناية. والسفاح ليك وسام وهاون وكيمي كلهم معاه في العصابة، وهو مش هيقتلهم، هو هيحبسهم هنا في المكان احياء في الضلمة لحد ما يموتوا لوحدهم، وهم اخر 2 متبقيين وهم سارة وجاستن. وخرج شاد السفاح المجنون اللي ضلل كل الناس دول، ومنهم اخوه التوأم، وركب عربيته مع هاون والسفاح ليك وكيمي كمان، كلهم اصدقائه وافراد عصابته عشان يستكملوا مهمتهم في خطف كارهي افلام الرعب. ولكن شاد لازم ما ينساش سام اللي هو مات على ايد سارة خلاص. بس كده يا شباب، على مدار الجزئين لفيلم سكير باكج دي نهاية السلسلة ونهاية الملخص. ولمزيد من افلام الرعب وافلام السفاحين والزومبي هسيب لك روابط ليهم في الوصف تحت الفيديو.